السلام عليكم. اليوم راهي دخلتنا سوزوكي سويفت l'année 2024، zéro compteur. سوزوكي خاوتي هذا شحال ما خدمناهاش، هاي قليله شوية الصوف. هاي دخلت nouvel arrivage، zéro compteur، ماشي 18 كيلو كيما تاع مداري. يجي فيها DVD و caméra d'origine، boîte automatique، climatiseur digital، تجي فيها rabattable تاني mains libres. Auto شابة الله يبارك، 2024 zéro compteur، carte grise صافية، couleur gris argent، couleur شباب في سويفت. هذا تجي موتور 1.2 4 cylindres. Auto شابة الله يبارك. جديدة l'arrière تاعها، طابية تاعها مزروف صافيات، الكاتالوج تاعها. شابة ما شاء الله. La malle تاعها تاني واسعة مليحة، يجي فيها تاني roue de secours. شابة الله يبارك. خاوتي هادي 2024 l'année، zéro compteur، carte grise صافية. ياماها تي ماكس 560 l'année 2023، carte grise صافية، zéro compteur، الله يبارك ما شاء الله. فيها ال pont d'origine تاعها، فيها cockpit، يجي فيها visière تطلع وتهبط كما كنتم تشوفوا. يجي فيها سيارة تاع chauffante هنايا، يجي فيها كرسي chauffant، موسيقى معمرة خوتي، full option الله يبارك. Couleur noir mat ما شاء الله. Carte grise صافية 2023. فيها repose-dos arrière، اللي تاعها arrière تاني الله يبارك ما شاء الله. Auto جديدة، فيها ال pont تاعها d'origine، ماهوش مركبين لها ال écran، هذا d'origine. بيجو 3008 GT l'année 2022. Auto الله يبارك ما شاء الله، ماشية 55000، zéro retouche، boîte automatique، finition GT، يجي فيها auto hold، rabattable، mains libres، معمرة ب les options خاص façonnant، فيها كراسة simili-cuir، toit ouvrant panoramique. الله يبارك ما شاء الله. Zéro retouche، zéro peinture، zéro قباشي. Auto جديدة ما شاء الله. Carte grise مجاهد، la licence délai 3 ans، وكالة حاضرة bien sûr. L'auto ما شاء الله، يجي فيها accoudoirs arrière ثاني، فيها ال sortie تاع climatiseur، يجي فيها ثاني l'angle mort في rétroviseur. هادي ناقصة، خاصها غير la malle électrique، ما فيهاش la malle électrique. فيها ال roue de secours ثاني تاعها. ما فيهاش غير la malle électrique. L'auto جديدة خبشة مكاش، ماشية 55,000. Citroën nouvelle C5 l'année 2024، zéro compteur. L'auto full option، مجمولة من كلش، الله يبارك ما شاء الله. تجي boîte automatique، تنوض بالستار بالقفلة، فيها mode sport، frein à main قفلة، يجي فيها cockpit كبير، volant multifonction، يجي فيها les palettes في ال volant، DVD كبير، tablette. L'auto ما شاء الله. يجي فيها ال rabattable، ال mains libres، كراسة يجو simili-cuir بال Alcantara، كراسة فيهم confort روعة ما شاء الله، confort فيهم شباب بزاف. يجي فيها détecteur l'angle mort rétroviseur. L'auto شابة الله يبارك ما شاء الله، jantes à partie 18 كبيرة. هي l'arrière تاعها، يجي فيها كراسة l'arrière séparés، ويقدموا تنجم تقدمهم هكا ما شاء الله، يقدموا ويرجعوا. الله يبارك ما شاء الله. Carte grise صافية، ال coffre تاعها كبير ما شاء الله، la malle تاعها فيها roue de secours. الله يبارك ما شاء الله. تجي موتور 1.6، يجي 4 cylindres essence. ال simili-cuir تاعها خياطة بال bleu ما شاء الله، ال Alcantara. يجي فيها toit panoramique ouvrant. L'auto ما شاء الله، الله يبارك. قوة. يجي tableau de bord بال cuir. يجي فيها rétroviseurs و les manteaux noirs، وفيها les barres de toit noir تاني. L'auto ما شاء الله. قلنا خاوتي هادي تجي essence 1.6 4 سيلندر 165 chevaux، carte grise صافية، zéro compteur، 2024 خاوتي l'année. Les intéressés numéro téléphone 07 70 43 89 13. مرحبا بكم خوتي، موقع مستغانم. بيجو 2008 moins 3 ans l'année 2022. L'auto شابة الله يبارك، معمرة ب les options، essence، ماشية 19,000 كيلومتر، فيها DVD كبير، فيها chargeur téléphone، boîte automatique، الله يبارك ما شاء الله، معمرة l'auto. هاو chargeur téléphone. ما شاء الله. Les sièges تاعها ثاني شابين الله يبارك. ال arrière تاعهم. الله يبارك. الله malle تاني شابه واسعة الله يبارك، فيها roue de secours. الله يبارك ان شاء الله. moto جديدة خاص. carte grise صافية. فيها les jantes phare 16 gris souris la couleur ما شاء الله. فيها ال LED تاعها. Numéro téléphone 07 70 43 89 13. مرحبا بكم خوتي، موقع مستغانم.